ومعايا شيرين جايبينها نيشان من سبيطار الحماق الموازين، وبغيت لي الزليجيه ام 12 قرن. ولكن هلا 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 المغاربة سبوع رجاله وبونو مول الضحكة وحكيمي مزجوط. شوفوا معايا، البارح نجراتهم في الخلاف هاد الصهد وما بغاش تطلع لمنصه موازين حتى خدات ال prime ديالها كاش، وما طلعت حتى رشقات ليها وخلات الزليجيه كينبحوا. شوفوا معايا، هذا عيب، هذا عيب، موازين في خطأ. هاو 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 مخلصين 1500 درهم وكينبحوا بحال الشامبوليس. كون كنتو ديروا هادشي على غلاء الاسعار كون راه المغرب ولا بحال اوروبا، ولكن الله يعطي ليماكم الصحة. المهم من بعد ما طلعت البرنسيسه شيرين la scène بيض ليا زليجيه الحنان اللي مخلصين 1500 درهم وطلقات لهم ال playback من عند الدي جي وخلاتهم كيسمعوا المسجلة. وعلى تبيضيقه الزليجيه تينبحوا وهي تتزلل فيهم. Mal organisé. شوفوا هذا التصريح المؤثر ديال الزليجيه المؤسسة. حابسيننا بعدا في الباب تمايا، ما قدرناش ندخلوا واخا مخلصين فلوسنا. شكرا شيرين، شكرا للحكومة، شكرا اخ النوش. عطينا امهم هذا الشعب هذا، الله يجعل المازوط يولي ب 100 درهم والبوطه 200 درهم وزلل لي الزليجيه. وختاما بتمنى تزول، بتمنى تزول 1500 درهم من بالي، بتمنى تزول هاد الزليله من بالي.